إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. ها حبيبتي، اقول لك بال5:15 تدقين علي، ماشي؟ يلا سارة رايحة. اي بال5:15، يلا يلا هاي روحي جنة شرشف دولي. ها شنو اثنين؟ تعالي وتعالي، شو تريد تقول؟ ها يمه، اقول لك رايدك بشغله، اريد اتزوج وحده. شنو؟ تريد تتزوج؟ من هاي؟ شلون عرفتها؟ ها؟ قول. وانت منو عرفتيها؟ وحده شفتها بالجامعة قالت لي هاي، قلت لها هايات. لا من هاي؟ اصبري يا اخي، اصبر. اطفر لا تجي ببالي ضم روحك.